اهلا بيكم فيديو جديد. في الفيديو ده النهارده هناخد برضو الدرس الثالث من اساسيات محاسبه التكاليف الفرقه الثانيه اللي هم سنه ثانيه جامعه القاهره نظامي وانتساب اللي هم دمج يا جماعه. النهارده هناخد الدرس عن طبعا في تمارين عندنا في الملزمه في الجزء الاول. التمارين دي انا شرحت خلاص التمرينين اللي فاتوا، وارجعوا شوفوهم هتلاقوهم عندكم في القناه، وهسيب لكم الرابط بتاعهم اسفل الفيديو. وان شاء الله هنشرح النهارده اسئله وتمارين بنظام البابل شيت دي اللي بتجيلكم في الامتحان. فهنشرح المثال اللي جاي لكم هنا، هو طبعا الحل مكتوب تحت ولكن مش شارحين الحل بالتفصيل. طب احنا عايزين نفهم هو ازاي اصلا جاب النتيجه اللي هي محلوله عندنا، فهنطلعها مع بعض ازاي. هشرحها لكم حالا. يلا بينا. مثال رقم 7، ركزوا معايا في الملزمه، واللي مش معايا يا جماعه الملزمه انا كده بقرا المثال يكتب ورايا ويفهمه ويحل منه. تمام. اول حاجه بيقول لي بنقرا المثال، بيقول اذا كانت المواد المشتراه خلال الفتره 80,000 جنيه، وباقي من هذه المواد في المخزن اخر الفتره خامات بمبلغ 20,000 جنيه، وتلف منها اثناء التشغيل خامات بمبلغ 10,000 جنيه، منها 8,000 جنيه. خلي بالكم عشان هنا في تريكه ودي اللي هشرحها لكم. منها 8,000 جنيه تلف مسموح به، والباقي تلف غير مسموح به، فإن تكلفة عنصر المواد التي يتم تحميلها على النشاط خلال الفترة هيكون كذا. طيب في الامتحان بقى لو جالكم المثال بالشكل ده، وطبعا بيجيب لكم النتيجة هنا، بيجيب لكم أ ب ج د الأرقام اللي هي ممكن تكون في منهم النتيجة الصحيحة. تمام. هنيجي نحل هنا، هنعمل الجدول على طول. زي ما انتوا عارفين الجدول عبارة عن البيان والمبلغ بس، سهل قوي. خلاص. بعد كده هنيجي نكتب هنا اول حاجة بندور عليها يا جماعة، بندور على المواد الخام او المواد اول الفترة. لو ما لقيناهاش بندور على الحاجة التانية. طب ما لقيناها يا جماعة مش موجودة، ما عندناش هنا مواد اول الفترة، طب يبقى ندور على ايه؟ ندور على المواد الايه المشتراه خلال الفترة. يبقى احنا بنقرا المثال مرة واتنين. اول حاجة بندور عليها، لو ما لقيناهاش بندور على تاني حاجة اللي هي ايه؟ اول حاجة اول الفترة، مواد الخام اول الفترة مش موجودة. طب ندور على مين؟ المواد المشتراه خلال الفترة. ركزوا على كلمة مشتراه. يبقى المواد المشتراه خلال الفترة اهي. يبقى اول حاجة بنكتب هنا قيمة المواد المشتراه. متنسوش يا جماعة اللايك للقناة عشان ده بيفرق معايا جدا، بيدعمني. يبقى قيمة المواد المشتراه خلال الفترة، عشان دي خلال الفترة بتتجمع، فعشان كده بنكتبها اول واحدة هي، واول فترة لو موجودة برضو بنجمعها، لكن الباقي هيتطرح وهقول لكم ليه دلوقتي. تمام. كام معانا؟ 80,000 جنيه. طبعا اللي بيتجمع ما بنعملش قوسين، اللي بيطرح هو اللي بنعمل له قوسين، واللي جاي ده هيطرح وهتشوفه دلوقتي. بيقول لي هنا وباقي من هذه المواد في المخزن اخر الفترة خامات بمبلغ 20,000 جنيه. يبقى معنى كده ان المواد بتاعت اخر الفترة زي ما احنا اتفقنا قبل كده في الدروس اللي فاتت، ان عندنا الباقي اللي بيتبقى، المخزون اللي بيتبقى عندنا في المخزن ده بيبقى اخر الفترة فبيطرح. تمام. يبقى بيطرح بين قوسين كده. بنكتب بقى قيمة المواد في المخزن، يعني هي المواد دي اتبقت معايا في المخزن اخر الفترة. ماشي. الخامات دي كانت قيمتها 20,000 جنيه، طبعا بين قوسين عشان هنطرحها يا جماعة. بيقول لي هنا بقى ايه؟ تلف منها اثناء التشغيل خامات بمبلغ 10,000 جنيه. خلي بالكم كويس جدا في المثال هنا، هو عمل ايه؟ هو عمل قوسين على طول وقال لي منها ما جاش ايه؟ قال لي يعني مثلا ما عملش الفاصله وبعدين وتلف منها، لا هو عمل قوسين كده، يعني الكلام ده يخص الكلام ده. يعني ايه؟ يعني ال10,000 جنيه دي منها 8,000 جنيه تلف مسموح به، منها من كام؟ من ال10,000، والباقي منها كام؟ تلف غير مسموح به. طبعا زي ما انتوا عارفين ان التلف الغير مسموح به يعتبر ايه؟ خسارة، فبالتالي بنطرحه. يبقى بنطرح ايه؟ التلف
الغير مسموح به، الغير مسموح ايه به. طب هعرفه ازاي؟ هو بيقول لي ان الباقي تلف غير مسموح به، يبقى معنى كده ان التلف الغير مسموح به ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن ال10,000 جنيه اللي هي قيمة الخامات كلها، اللي هي 10,000 جنيه بنكتبها بين قوسين هنا 10,000 جنيه، ونطرح منها كام؟ نطرح منها ال8,000 جنيه، عشان ال8,000 جنيه دي تلف مسموح به، واحنا قلنا يا جماعة ان التلف المسموح به ما بيطرحش، ده بيتجمع، يعتبر ان هو ايه؟ مش تكلفة، ما يعتبرش خسارة. فبالتالي هنطرحه من 10,000 دلوقتي، علشان يعني انا بمعنى الكلام عشان بس ما تتلخبطوش، ان 8,000 جنيه دي ما ينفعش اكتبها هنا، ما ينفعش اطرحها هنا لانها تعتبر تكلفة، فما ينفعش انها تطرح، هي مش خسارة، ولكن الخسارة هي التلف الغير مسموح به، وعشان كده هو اللي هيتحط هنا. هو بقى عبارة عن ايه التلف الغير مسموح به؟ عبارة عن قيمة المواد كلها ناقص التلف المسموح به نفسه، علشان يطلع لي الغير مسموح به. طبعا 10,000 ناقص 8,000 على طول بتدينا على الآلة 2000 جنيه، ونعملها بين قوسين. يبقى ال2000 جنيه دي قيمة ايه؟ قيمة التلف اللي هو الباقي، التلف الغير مسموح به. هي بصوا التركة كلها في الحتة دي، فيا رب تكونوا قادرين تفهموها مني، ان هي عبارة عن ال10,000 جنيه اللي هي الخامات كلها، نطرح منها التلف الغير مسموح به، قصدي المسموح به اللي هو ال8,000 جنيه، علشان يديني الباقي اللي هو غير مسموح به. فهمتوا؟ يبقى بنطرح ال10 من ال8,000 جنيه هيديني التلف الغير مسموح به. طب بكده احنا خلصنا يعتبر المثال، هنطلع على طول النتيجة. شايفين المثال سهل ازاي يا جماعة؟ والله ما فيش اسهل من كده، هو بس التركة كلها جاية في الحتة اللي انا شرحتها لكم دي. نعمل ايه هنا؟ هنكتب بقى هو عايز مننا ايه؟ تكلفة عنصر المواد التي ايه يتم تحميلها على النشاط خلال طبعا الفترة. خلاص، ونكتب هنا المبلغ اللي هيطلع معانا، واللي طبعا هنختاره في الاختيارات دي، اللي هو عبارة عن زي ما احنا يا جماعة قلنا، اللي ما حضرش معايا الدروس اللي فاتت على الآلة الحاسبة، في حتة مهمة جدا هقولها لكم دلوقتي، ركزوا فيها. العلامة اللي هي اي اكس بي عندكم في كل الآلات اللي شبه دي، اللي هي الكاسيو او اي آلات شبه دي، عندكم علامة زي دي. بنكتب المبلغ اللي هو 8 و4 اصفار، يبقى العلامة دي الاول وبعدين الرقم 4. تمام؟ انا بس كنت كتبت 88، يبقى 8 علامة 4 اصفار، وبعدين نطرح منها ال20,000 جنيه، يبقى 2 والعلامة و4 اصفار، ونطرح تاني 2000 جنيه، يبقى 2 وعلامة 3 اصفار، هيدينا 58,000 جنيه. اهو الحل بتاعنا 58,000 جنيه زي ما انتوا شايفين. خلاص، يبقى كده 58,000 جنيه هي دي قيمة تكلفة عنصر المواد التي بتحمل على النشاط. طبعا حتة الآلة دي ركزوا فيها، عشان دي هتوفر عليكم جدا وقت في الامتحان، لان ساعات بيجيبوا لكم بالمليون، يعني ممكن يجيب لكم 6 اصفار، انتوا لسه هتقعدوا تكتبوه في ال6 اصفار، طبعا هتتلخبطوا. فالعلامة دي بتعملوها الرقم، يعني مثلا 4000 يبقى 4 والعلامة، ولو مليون مثلا يبقى لو مثلا قال لك 4 مليون يبقى في 6 اصفار، يبقى 4 والعلامة و6 اصفار. خلاص، يا رب اكون فدتكم. طبعا يا جماعه ننساش اللايك والشير لاصحابكم، علشان هم كمان يستفادوا، والامتحانات قربت، واللي استفادوا في الخير ان انتوا تفيدوا بعضكم، وكمان هتفيدوني ان انا اقدر اعمل لكم فيديوهات اكتر واكتر ان شاء الله. ولو في اي فيديو انتوا عايزين اعمله لكم باي مثال في المنهج عندكم، يا ريت تكتبوا لي تحت في التعليقات. وبس كده، شكرا، مع السلامه.